السلام عليكم، مرحبا بكم في الفيديو الثاني في سلسلة formation Power BI. في هذا الفيديو غادي نشوفوا كيفاش نقوموا بتحميل logiciel Power BI على جهاز الحاسوب الخاص بنا. اذا كما كتشوفوا معايا هنايا، فهذا هو الموقع powerbi.microsoft.com خاص بمايكروسوفت، نقدروا نتيليشارجوا منه logiciel Power BI. فمن مورا ما كتوصلوا للموقع، انا نخلي لكم الرابط ديالو في ال description. كنمشيو مباشرة les produits او produits، نكليكو عليها، تطلع لي Power BI Desktop، تكليكي عليها. من مورا باش نكليكي عليها تطلع لي الواجهة بهذا الشكل. فكما كتشوفوا معايا كاين جوج اختيارات، كاينه télécharger gratuitement، كاينه هادي. Mais télécharger gratuitement غاديك مباشرة لل store ديال مايكروسوفت، تقدر تيليشارجيها، ما غاديش تقدر تختار ال size اللي انت باغي او le nom اللي انت باغي. فانا كنصح لك تيليشارجي منها، غتكليكي على consulter les options téléchargement، ومن مورا ما كتكليكي عليها كتجي هنايا وكتختار la langue اللي انت باغي تيليشارجي بها هذيك ال logiciel، وكتكليكي على download. من مورا ما كتكليكي عليها كتطلبوا منك تختار ال size، يعني كما كتشوفوا هنا عندي 64 وهنا ما داير والو، ما كاين 32، عندي 64 بايت، 32 بايت، على حساب l'ordinateur ديالك نتايا. فمثلا انا نختار 32 بايت، انت الاختيار اختار اللي عجبك. من موراها كتكليكي على download. انا ما غاديش تكون التحميل ديالها لان سبق لي تيليشارجيتها. من مورا باش تيليشارجيها طريقه سهلة باش تفتحها. انا دابا غادي نفتح ال logiciel باش نحاول نعطيكم الواجهة ديالها. كما كتشوفوا معايا هادي Power BI Desktop، غنكليك عليها. اذا من مورا ما كتفتح تطلع لي الواجهة بهذا الشكل. كما كتشوفوا هذه الواجهة الاولى، فصراحة ما عندكم ما ديروا بها، مباشرة غتمشيو تكليكو ولا تحيدوها. Mais غنحاول نشرح لكم شوية شنو هما الوظائف اللي تقدم لينا. كاين هنايا obtenir les données، يعني انك تقدر تاخذ les données او دير l'appel ديك les données اللي انت باغي تخدم عليهم او دير ليهم la visualisation. و كنظن ما غاديش تحتاج هنا لان déjà كاينه في la barre du menu، تقدر تخدم بها هنايا في ال logiciel، يعني ما غاديش ماشي من départ غتكليكي على obtenir les données، يعني ما غاديش تحتاجها. و bien démarrer راه كتحيد لك هاد الواجهة. وهنا كاين مجموعة من الاختيارات اللي تقدر مثلا تاخذ des formations online من Power BI من هنايا وبزاف الحوايج. غادي نحيدها. كما كتشوفوا فراه هذه هي الواجهة الخاصة ب logiciel Power BI. عندي مجموعة من العناصر هنا، عندي fichier، accueil، insérer، modélisation، afficher، optimiser، aider. هادو كلهم ان شاء الله نحاول تعرفوا عليهم بالتفاصيل في الفيديوهات القادمة. اذا نتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو، ما تنساوش تشتركوا في القناة وتضغطوا على زر like وبارطاجيو مع صحابكم.